مضاعفة خطيرة للفيروس التنفسي الصيني الجديد، وهذه السماعة الطبية قد تنقذك من الموت. معقول يا دكتور؟ معقول ونص. خلينا نتابع الفيديو. مرحبا متابعينا الاعزاء ومشاهدين جدد، معكم الدكتور فراس العلي، بحييكم اينما كنتم على قناتكم الطبية. في الحلقة الماضية تكلمت عن انتشار لفيروس تنفسي جديد في الصين وضجة إعلامية وعلى مواقع التواصل الاجتماعي. طبعا أنا ذكرت في الحلقة الماضية أنه ما ننجرف وراء التهويل والتضخيم الإعلامي وهذه الأمور كلها، بسبب أنه هذه الفيروسات يعني موجودة وموسمية، ولكن اليوم نتكلم عن مضاعفة خطيرة يجب التنبيه عنها لكي ما نقع بالمحظور وتحصل مشاكل صحية وقد تؤدي لا سمح الله إلى الموت. طب هذه المضاعفة يعني ظهرت أيضا وبشكل كبير وبأشكال وأنماط مختلفة وأنماط غير متعارف عليها أثناء جائحة كورونا. اليوم حنتكلم عن المضاعفة الخطيرة وهي التهاب الرئتين. هذه المضاعفة للأسف في أثناء جائحة كورونا أدت إلى مشاكل صحية كثيرة بسبب عدم التشخيص المبكر لهذه المضاعفة، مما سبب لمشاكل صحية كثيرة وأدت إلى وفيات كثيرة للأسف. ليش؟ لأنها أجت بأنماط وأشكال مختلفة كان من الصعب التعرف عليها وتشخيصها. طيب إحنا شو نسوي دكتور في هذه الحالة؟ طيب كيف نتعرف على أنه عندك التهاب رئتين وإذا الفيروس يعني كان منتشر في جسمك، وكيف نحمي نفسنا من هذه المضاعفة؟ أول شيء الفيروس هذا يأثر على الجهاز التنفسي، يأثر على فئات عمرية كما ذكرت في الحلقة السابقة. تكلمت عن هذا الفيروس، يمكنك مشاهدة هذه الحلقة على الرابط هنا. هو يحب الفئة العمرية الصغيرة للأطفال الصغار إلى أقل من 5 سنوات، والناس الكبار السن يعني والناس اللي عندها مشاكل صحية مزمنة مثل السكري ومشاكل القلب وهذه الأمور كلها. طيب العلامات المتعارف عليها هي السعال، يعني عندك الأنف يكون سيلان الأنف، القحة، السعال يكون مع وجع، ارتفاع درجة الحرارة، صعوبة بالتنفس، الإرهاق، التعب. هذه الأمور كلها متعارف عليها. ولكن يا إخواني الكرام، النقطة المهمة جدا عدم ترك وصول الفيروس للرئتين والتسبب بالتهاب الرئتين. يوجد أنماط مختلفة كما ذكرت، وما حد يقدر يتعرف عليها إلا عند زيارة الطبيب. ولذلك إذا شفت نفسك درجة حرارتك عالية مرتفعة جدا، درجة الحرارة ما تنزل، حاسس بالإرهاق بالتعب، إنه كأنه شايلين منك البطارية، ما بيك حيل ترفع رأسك، فأرجو زيارة الطبيب بشكل سريع جدا، وخليه يفحصك على الأقل بالسماعة ويشوف وضع الرئتين، القصبات الهوائية، وممكن الطبيب مشكورا يحدد إذا عندك التهاب رئتين أو التهاب في أحد الرئتين أم لا. ويوجد نقطة مهمة جدا أخرى، إنه التهاب الرئتين مو دائما يجينا بأنماط وأشكال متعارف عليها، ممكن يجي بدون ارتفاع لدرجة الحرارة وحتى بدون وجع. هذه المصيبة والمشكلة اللي واجهت الأطباء والكادر الطبي أثناء موجة كورونا. يعني ما كان هناك مو بكل الحالات، ولكن كانت حالات، يوجد كثير من الحالات لا يوجد ارتفاع بدرجات الحرارة، لا يوجد وجع، ولكن تكون الرئتين منتهيات، يعني تعبانات جدا جدا، ويصير هناك عدم قدرة على التنفس، وخاصة لكبار العمر. وحط لي تحت 3 خطوط، لأن كبار العمر، احنا الإنسان بس يكبر بالعمر ردة فعل الجسم والأعصاب على المرض، على الفيروسات، على الوجع تكون قليلة. يعني حتى أثناء التهاب المصران الأعور، الأبندكس، الكبار العمر ما يكون الوجع مثل وجع الشباب ووجع الناس
اللي أعمارهم تكون متوسطة. ليش؟ لأن العصب عنده ما يرسل الإشارات يحذر بطريقة جيدة، لأن العمر يتقدم والإرسال هذه الإشارات تكون بطيئة. ولذلك عزيزي المشاهد أرجو منك عند مرضك أو تحس حالك تعبان مرهق لا تبخل على نفسك باستشارة الطبيب، لأن ممكن هذه السماعة تنقذ حياتك وتنقذك من مشاكل صحية واجتماعية ومالية. ادعم القناة، اشترك بالقناة وفعل الجرس لتدعم المحتوى الطبي الهادف وتكون من الأبطال. أحبكم بالله وإلى الحلقة القادمة.